سلام البنات، فيديو جديد ونهار جديد. اختي كي صبحتي؟ لاباس؟ كي داير مع عز عليك الوليدات، الوالدين، كلشي لاباس؟ نتمنى اختي هذا الفيديو يلقاك بالف خير، بالف صحة وخير ان شاء الله يا ربي، وتكونوا كاملين ناشطين وماشطين الفنات يا الغزالات. المهم صليو على الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وعلى اصحابه اجمعين يا ربي. الله يسهل الامور للجميع، كل وحده الله يعطيها شنو ما تمنات في خاطرها. اللي ما مجوجات الله يفرحها بشي ولد الناس، اللي ما مازال ما عطاهاش ربي الذرية الصالحة الله يسهل عليها، الله يعطيها الذرية الصالحة يا ربي حبيب. الله يسهل على الجميع البنات. شكرا لكم على التعاليق الزوينة ديالكم، شكرا على التشجيعات ديالكم الزوينة. عرفتي اليوم ما حطيتش البنات، ولكن صورت لكم فيديو زوين فيه ما يتشاف فيه ما يدار. ما صورت لكمش حيت البارح ما حيت طحت البنات من الدروج. المهم ما نقول لكمش رجلي الدغدغات، ما بقيتش كنقد نصدم على رجلي عليها، ما جمعت ما حتى شي حاجة، ما شاركت معكم والو. هنا البنات شات الفيديو هذا بديتو معكم من الصباح، انا ما درتش الفطور، درنا الفطور في السطح صافي. انا ما كنفطرش البنات راكم عارفين، كنشرب كاس القهوة كحلة راني شاركته معكم. بناتي وخالتي فطروا في السطح اليوم في الهواء اختي، في الهواء النقي. مو قالت لك خالتي نبقى نفطر في السطح. المهم دابا نشارك معكم شي فيديو، حيت راه عندنا واحد الكوزينة في السطح وعندنا واحد البيت في السطح، غنبقى نشارك معكم الروتينات تما. كما شفتوا اختي، بديت معكم بكاس ديال القهوة كحلة شربته ودزت عجنت. اليوم ما عجنتش بيدي، مولفه كنعجن بيدي حيت العجانه كتجيني بحال اللي كتعطل، ولكن خليتها هي كتعجن اختي. هذيك لاله الحادقه عجانه خليتها كتعجن، ودزت انا نغسل المعينات وصافي اختي. درت غير الفورص والفينو، ما درتش الزرع حيت بغيت ندير هذاك المطلوع، ولا كاين اللي تيقولوا المخمار، كاين اللي كيقولوا المطلوع، كل واحد شنو تيقول له. حنايا كنقولوا له المخمر، المخمر، وكاين اللي تيقول له المطلوع. المهم اختي بغيت ندير هادوك، بغيت نعجن زعما الخبز ديال المقله باش نجيكم باختصار. الخبز ديال المقله حيت الخبز ديال الفران طلع لنا في الراس شوية، قلنا نبدلو صافي. هنايا البنات كنغسل المعينات، غسلت هاد القريعه اللي ضروري كنعمرها، ضروري ومؤكد منها كنعمرها بميها، كنديرها في واحد البلاطو، كندير واحد الكاس اللي ضروري خصني نحطو فوق السور في المرح، حيتاش بنياتي كيبغيو يشربوا. بعض المرات كنكون الفوق، بعض المرات كنكون لتحت، بعض المرات كنكون مشغولة كيبقاو عليا ماما عطيني نشرب. واش نتوما ولادكم ولا غير انا؟ راه عرفتي كيشربوا بزاف، والله الا كيشربوا عندي البنات انا بزاف، كيشربوا الماء بزاف. صافي من ضروري خصني نعمر هاد القريعه ونحطها فوق السور باش اللي جا العطش تمشي لها بلا ما تمشي للابابو. كيمشيو لهداك اللابابو اللي كنغسل فيه وجهي اللي en face الباب، كيبقاو يعمروا الماء وخسروا لي الروبينيه البنات، قوت ما بقاو كيمشيو داكشي خسروا لي. ودابا من صاغبتو قلت صافي غنبقى نصاوب لهم القريعه وغنبقى نحطها تما صافي. هنا من بعد ما غسلت المعينات البنات والعجانه اختي راه كتعجن الخبز وصافي. هانتي شتي حيدت حقا هذوك القريحات، حيدتهم هذيك البلاصة درت تما العجانه حيتاش ال prise تما، دابا غنبقى نخليها تما باش نبقى نعجن بها، حيتاش فاش طحت ضريت شوية في يدي وضريت في رجلي، ما كنقدرش هكا ندلك مزيان حتى تبرا ليا يدي عاوتاني وردها لبلاصتها ورد القريحات تما، حيتاش انا ما كنعجنش بها البنات، غير حيت دابا يدي عندي مضروره، طحت من الدروجه البنات ما تضحكوش عليا. كنت هابطة مهبطه العشاء لخالتي، كانت عيانه ما قدرتش تطلع، ومهبطه العشاء لخالتي وزلقت يا البنات في الدرجة ومشات ليا رجلي ويدي حتى هي تضرات ليا. اللهم لك الحمد، الحمد لله على اي حال. والله الا شوفي كتكوني ضربه حساب وتيكون حساب، الحمد لله والله الا الحمد لله. اللي لقى صحيحته واللي جاب صحيحته يقول اللهم لك الحمد. هنايا كما شفتوا البنات مسحت هذوك القريعات اختي، وحده دايرة فيها السنيده، وحده دايرة فيها السكر، وحده دايرة خصني ندير فيها حبوبات، هي ساعة درت فيها complexe ديال البنات، وحده دايرة فيها القهوة، وحده دايرة فيها الملحة. المهم تما هذاك البلاطو اختي ديال الدجاج ديال المراية تا هو غسلته وخليته تما يستقطر، غنحطو فوق الفريغو وغندير فيه واحد الورد. المهم كنحاول نبدل من الكوزينة، كنحاول نزينها واخا ما عنديش فيها شي حاجة البنات، ما ماشي نقول لكم ما عنديش زعما بزاف د الحوايج. عاد بديت راكم شفتوني درت الكاس والبلاطو والقرعه، ضروري نديهم كما قلت لكم، ضروري ومؤكد منا ضروري نديها. هنا العجانه سالات الخبز، شوفوا البنات كي العجانه كي كتجي اختي راه حادقه، شوفي ما قالوا لا الحادقه حتى حادقه. شوفي اختي كي ردات العجينة صافي. هنايا البنات غندهنها بشوية الزيت وغنغطيها وغنخليها ترتاح حتى تخمر. شنو كنت كنقول لكم البنات؟ على الكوزينه. شنو نقول لكم البنات، ما عنديش فيها المعنات بزاف، يعني عاد كنحاول نشري، عاد كنحاول نقاد، عاد كنحاول بزاف د الحوايج نقادهم ونديرهم. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا راني عاد بديت. بالنسبة للكوزينه كنبغي نصور فيها حيت فيها الاضاءه. الكوزينة لتحت ما كاينش الضو مجهد بحال الضو هنايا الفوق، وعاوتاني الكوزينة الفوق في السطح ما فيهاش الضو مجهد. كنصور معكم هنايا يعني المعينات اللي بغيت ولا هادي كنجيبهم من الفوق ولا من التحت، وكنصور معكم هنايا وكنطيب معكم هنايا باش يجيكم الاضاءة زعما عاطيه الضو عاطي والفيديو يجي زوين. هادشي علاش كنصور معكم في هاد الكوزينة، ولكن ان شاء الله غنقاده باش غنبقى نصور معكم، يعني مع الوقت غنقاده بشوية بشوية. والاصلاحات راه كاينين قريب غيكون فيها واحد الاصلاحات اللي غيعجبوكم بزاف. وصافي اختي هادشي اللي كاين هنايا. صافي البنات انا العجينة درتها ترتاح، العجانه راني مسحتها كما شفتوا، دوزت عليها الشيبة ومسحتها بزويف ناشف، وهنايا دزت نغسل هاد الراس ديال العجانه باش كنعجن. وصافي البنات هانتوما هاد القادوس هذا راه واخا ما كاين لا زبل حاشا وجهكم العزيز ولا حتى شي حاجة، ما كيبغيش يدي لي الماء بزاف، ما عرفتش علاش كيبقى يمشي بشوية بشوية. وليها البنات شكون اللي مازال كيجيب الشيبة ويخشيها في طاسه ويدير لها الماء، كتقول لي خالتي كتطلق العروق مزيانه ديري لها هكاك ما كتموتش ما كتيبش، احسن ما ديريها في الثلاجة. هنا البنات غنغسل غير هاد الريوس ديال البوطه، حيتاش البوطه دايرة لا الومنيوم واخا تكرفس ما بغيتش نحيدو، قلت خليتها نشري الومنيوم اخر وعاد نحيدو باش ما تكرفسليش. واخا هو راه تكرفس ما بقى فيه ما يتشاف، ولكن غدا ان شاء الله عاد غنبدلو. صافي هادشي اللي كاين. هنا البنات غسلت غير الريوس حيت فاضلي عليهم اتاي. هنايا اختي هاد البلاطو ديال المراية غنحطو هنا فوق الفريغو البنات، وغندير عليها هاد الورد هذا. كنحاول نبدل الديكور في الكوزينة، كنحاول نزينها باش حتى النفسية كترتاح، خصوصا فاش كتجمعي الدنيا وتسالي الروينه وتسالي الطياب انا بعدا كنجلس كنرتاح وكنحط كاس القهوة كحلة وكنبقى نتنشوى عليها البنات. النفسية ديالك كترتاح ملي كتشوفي كلشي مجموع، كلشي بلاصتو، كلشي متول. انا هكا دايرة البنات، المهم كنرتاح. شكون اللي بحالي تكتبها لي في التعاليق. صافي هنايا اختي من بعد ما خمر الخبز، انتي كتشوفي اختي كنقرصو غنخليه يرتاح. عرفتي جا غزال البنات، جا مفشفش زوين، وعاد قرصتو، حنا كنقولوا طرقتو مزيان، جا رقيق، ما جاش هذاك الخبز المقله المنفوخ. هنا كنوريكم داك العقيق، تنقول لكم هاد العقيق هذا راه حيدتو من واحد البيجامه ودرتو في يدي كي جاني. المهم اختي كي جاني مالكي واخا بلاتي اختي كي جاني، يلا قولي لي كي جاني. شتي اختي هنا كنوريك السم ديال الخبز رقيق. صافي البنات انا كنرشق مزيان حيتاش الفرص والفينو في غير الفرص والفينو، يعني ما فيهش الزرع. الفرص الا ما طرقتيهش هكا مزيان وقرصتيه كيجي منفوخ، كيجي منفوخ بزاف. وهنا او حنايا ما عزيزش علينا داك الخبز اللي يكون عامر البابا، خصو يجي مطرق مزيان ولا غيبقى شيخي وراجلي غوتو. مال هاد الخبز جاي هكا مالو ديما بحال هكا. بعض المرات راه كيجيني غليظ كيبقى يقول لي مال هاد الخبز داير هكا، علاش ما طرقتيهش مزيان، علاش. المهم دابا ولفت البنات كنطرقو مزيان باش ما كنسمع لا هضره ما حتى شي حاجة، وكيجي مفشفش وزوين. صافي هنا البنات درت شوية ديال الماء، شوية ديال الاوني، شوية جافيل. صافي وحكيت الكوزينة، الكوزينة راه صغيرة، درت غير طويصه ديال الماء حيتاش اصلا الماء ما عنديش فين نديه. يلا هاد القوادس يلا كنسرح فيهم من نهار اللي سكنت هنايا، كي ديال لابابو كي ديال الارض ما كيديليش الماء بزاف. صافي هنا مشيت حطيت هذاك الخبز حتى الشبكة ليا باش نخليه يخمر. هنا كنوريكم الكوزينة هي تجمعات، وعاد راه مازال الدنيا عندي في المرح وبيت بنتي ما مجموعينش. وصافي هنايا البنات كنت ناوية زعما نديرو مريقه وداك الشيء غنشاركهم معكم. ساعة ما كتبت شاركت معكم السفه. هنايا خالتي قالت لي راه غنمشيو نشوفو خالتك زهور اللي هي اختها، انا كنقول لها خالتي البنات. خالتي زهور عيانه مسكينه، كانت طاحت في الخدمة فين كانت فين خدامه، وطاحت مسكينه وتضرات في رجليها بزاف ودارت عملية ودارت الحديدة. المهم البنات الله يسهل عليكم، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيك اختي ما تمنيتي. اللي سمعت هاد الهضرة دعي معاها بالشفاء، الله يرحم لك الوالدين. قال لك راه الدعوة ديال 40 واحد مستجابة. الله يسهل عليك، الله يرحم لكم الوالدين. البنات دعوا معاها بالشفاء، راها من اطيب خلق الله، راها درويشه بزاف واطيب خلق الله. قلت لكم درويشه وحنينه وبكيتي تبكي معاك، كنتي في شي مشكل توقف معاك، من من اطيب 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 الناس، اقسم بالله العلي العظيم البنات. المهم هنايا البنات كنوريكم هاد الملايه اللي عاد شريت، كنقول لكم شوفوا كي دايرة. صافي كما قلت لكم درت السفه، قالت لي راه غنمشيو عند خالتك زهور نشوفوها، وراه ديك المرة فاش درتي السفه في صداقه عجباتها وراها تشهات السفه. قلت لها صافي خالتي نديروها لها، نديرها لها، ماشي زعما ماشي شي حاجة اللي كبيرة، اصلا هي تستاهل البنات. قلت لكم تستاهل، درويشه بزاف بزاف تستاهل، ماشي غير السفه، تستاهل اكثر من السفه. ايوا وصافي البنات، هي ديك جابت لي خالتي السفه، جبنا كيلو ونص، قديتو خليت منه لينا ودينا لها هي. صافي البنات كما شفتوا درت لها التفويره الاولى، درت الماء حتى طاب مزيان، هي درت لها شوية ديال الزيت وكسكستها بيدي هكا مزيان، دخلت فيها ديك الزيت، ومن بعد درتها في الكسكاس ودرتها تفور. المهم انا هي طريقتي في السفه. هنايا اختي كما شتي راه دزت خملت معاك المراح اختي، يعني ما مرونش تروينه ولكن قديتو. المهم قديتو ضروري من هذيك المسدادر كيكونوا طايح عليهم الحص ديال الخبز، كيكون مخداوك ومخداوك. البيت ديال بنتي بدلت له الملايه دي هذا الملايه اللي كانت ملمطه بها، درت لها الكاشميره هذه، حيدت لها الكاشميره الاخرى. صافي البنات هادشي اللي كاين، راكم عارفين الدراري دغيا كيكرفصوا. المهم الروتين راه باين اختي، وها انتيا راكي معايا، راه ما كنتصنع عليك ما حتى شي حاجة، اللي كاين مشاركاه معاك. ما انا كنقاد الحاجة عاد كنصورها معاك، ما كان ماشي زعما حتى كنزوق الحاجة عاد نصورها معاك، راه كنصور معاك داكشي بطبيعته اللي كاين كنصورو معاك. لابابو كان فيه الزبل حاشا وجهك كيبقى بالزبل ديالو حتى كنجمعو معاك. كانت الدنيا مرونة راه كتبقى الدنيا مرونة حتى كنجمعها معاك. راكي اختي انتي راكي معايا، شنو ما درتو راكي معايا، نتوما راكم اعز الناس، كنشارك معكم اللي كاين بالواقع ديالو، يعني ما كنتصنعش عليكم. وصافي البنات هادشي اللي كاين، اقسم بالله راه انا كنشكركم من اعماق قلبي على التشجيعات ديالكم، على التعاليق الزوينة ديالكم، على اللايكات، الناس اللي كيديروا لي اللايكات وما كيديروش التعاليق، تنقول لكم شكرا لكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. هادشي اللي كاين البنات، راه القناة بلا بيكم راه ما كايناش، راه نتوما هما القناة. الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين، وما تنساوليش البنات الله يسهل عليكم تداعوا مع خالتي زهور مسكينه، الله يجعل ربي يسهل عليكم. دابا هي راه نقزتها كما قالوا، راه فاتت وقفت على رجليها الحمد لله، وبزاف ديال الحوايج، ولكن مازال مسكينه خصها الترويض، ومازال مازال زعما مازال، ولكن راه المرحلة الخايبة نقزتها. غير دعاو معاها بالشفاء البنات، ودعاو معاها توقف على رجليها من داو جديد، دعاو معاها حيت هي بصح تستاهل توقف على رجليها، تستاهل بزاف، حيت هادشي هي من اطيب خلق الله كما قلت لكم البنات، يعني درويشه مسكينه لاقصى حد. صافي هادشي اللي كاين البنات، راه بقوة ما عزيزه عليا وخا نعيا ما نشكرها، بقوة ما دايرة معايا مزيان مزيان ديال بصح، وخا نعيا ما نشكرها، وخا نعيا ما هذا ما نوفيلاش حتى قديد هكا البنات دير داكشي اللي دارت معايا، اقسم بالله العلي العظيم. الله يسهل عليها والله يشافيها والله يخلي لها امي الغالية والله يطول لها في عمر امي الغالية. هادشي اللي غنقول لكم البنات. المهم هنايا البنات كما شفتوا هذه راه التفويره الثانية البنات، انا قلبتها في القصعه، خويت عليها الماء طايب اللي كان في البرمة. من بعد ما صفيتها من الماء دوزتها تحت الروبيني، اختي بارد باش تشوك، باش ما تجيش معجنه. صافي دوزتها تحت الروبيني، طلقت عليها الماء بارد. من بعد درتها اختي في القصعه، زدت عليها الزبدة، طلقت عليها كسكستها بالزبده مزيان. في الاول كسكستها بالزيت، في الثانية كسكستها بالزبده مزيان. كان عليا هنايا اللوح الزبيب، ولكن ما جابتوليش خالتي، جابتولي معطل حتى التالي، جابتو لي غير سلقتو. صافي البنات كي التصويره الثانية كي التصويره الثالثة، غير هي الثالثة كتزيديها شوية الملحة. صافي البنات هادشي اللي كاين، كتزيديها الملحة وصافي هادشي اللي كاين. يعني كيفاش نقول لكم، التفويره الاولى كديري فيها غير الزيت وكديريها تفور، التفويره الثانية كتخويها في القصعه وتخوي عليها الماء طايب، وتعاودي تصفيها من الماء طايب وتدوزيها تحت الروبيني بارد، وتعاودي تكسكسيها تعاودي تدهنيها بالزبده. المهم تعاودي تدهنيها بالزبده، عاوتاني ديريها تفور. التفويره الثالثة انا كندير لها ثلاثة التفويرات، التفويره الثالثة البنات. المهم اللي بغات تلاوح الزبيب تلاوحو في التفويره الثانية، والتفويره الثالثة كندير فيها كان نيت بحال الثانية، يعني كنخوي عليها الماء طايب كنعاود نخشيها تحت الروبيني في الماء بارد. بعد ما كنصفيها من الماء سخون كندير لها الماء بارد، كنصفيها مزيان، كنعاود نزيدها شوية ديال الزبدة، كنعاود نديرها تفور، كندير لها شوية الملح وكنعاود ندير لها تفور. منين كتفور البنات صافي هذيك هي التفويره التالية. من بعد كندير لها سنيده، كنزيد عليها الزبيب حيت سلقته. صافي البنات، وتزين على حسب الرغبة ديالكم. صافي هنايا البنات وجدت حويجات بنياتي كما راكم شفتوهم، حويجات بساطين اختي، غير تساوي هو كلشي ونلقى هو كلشي. صافي مشطتهم ولبستهم حويجاتهم، هزو صفيكاتهم. هنايا اختي كما شفتي دزت كنقاد معاك الماكياج ديالي، قلت لك هذا هو الماكياج اللي غندير: ريسي، gloss، قلم الحجبان، fond de teint كندير فيشي. صافي البنات هادشي اللي كاين، poudre، fard à jour، يعني مكياج خفيف عادي ظريف. هنايا البنات جيت درت السلوفه للطبسيل وديتهم، كنوريكم الكسيوه اللي لابسه. صافي هذا هو الروتين اختي اليوم، هادشي اللي كاين. هنايا راه راجلي هو اللي لابس الازرق غادي قدامي اختي وانا تبعاه موراه. وصافي هنا راه حنا دخلنا وشفنا خالتي زور العزيزة والغاليه، وشفنا امي الغالية حتى هي العزيزة والغاليه والفنه، وخالتي خديجة اللي دارت لنا الحريره. واش من حريره يا البنات، واش من حريره! الله يعطيها الصحة اختي، والله يسهل عليها، والله يخلي لها ما عز عليها، ويخلي لها وليداتها. غزاله الحريره دارتها، الله يعطيها الصحة. ولقيناها موجده لنا مسكوته وموجده لنا الحريره. المهم اختي الله يعطيك الصحة. وخالتي زورتها هي مسكينه فرحات منين دخلنا عليها، وديما مكبره بينا امي الغالية، الله يسهل عليها ويطولنا في عمرها العزيزة الغالية. ما كاينش بحال خالتي زهور وخالتي خديجة امي الغالية، والله يخليهم لينا والله يطولنا في عمرهم. هنا البنات غادية بحالي، نقول لكم بسلامه، الفيديو الجاي ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة. بسلامه عليكم.